جيتك يا الحر قلبي عامر، حكيت حكاية راني مدمر، سيدي ربي راني صبر مالك يا زهري كافر. سمعتيني اخويا والله الا عواشر مبزور، هادي ممكن تشنشير او التاني وبالك تخاخر. خاي تريف واحد خو والله الا خرج بالله عبدو راه ويل عبدو ترى ضربوه بعامين، ضربوه بعامير ما ضربوش بعامير، راه نقصوا ليه ضربوه بعامير ولكن نقصوا ليه في السيناف ولكن على قبل العشير شو رويشن شي واحد اخر ما يديرش هاد البلان ما كانت فيه الروح روح الروح على قبل العشير شو واحد ما كان كيمشي يسعر على فكر كان معايا هلا مشى ليه هو يما الاخو كتبغيه وكيبغيه وكي موت ولا بعديات وانت دابا تشوفهم دابا ما بقاوش يتفارقوا هو خرج والله ما بقاوش يتفارقوا مع بعديات امين اخوي الله يسهل علينا بس مصالح صاير الحب ما حد يوقف بعشرته اللي شلته وسط عين نسى من شالب وقعته صار جرحي مثل عيده العشره صارت مو اكيده من خان سلام اهلا ولا مالي اصلا دبر راسي يخرج ولا يقعد اويلي انا نمشي مارك تضحكي معايا لا شوفي فيا غير ممكن تضحكي معايا ما تشغل تضحك معاك كنولي نضحك عليا انت بحال هكا يخرج ولا يقعد انا مالي ساقي ما عرفتش حباس انا هو مسكين واش تحس على قبلك ايوا لا ملي مشى على قبلي تشلك يا على بشار سير سير باي باي انا نمشي نخشي بنادم في دايا بنادم مشي تحس على قبلو في الاخر دابا ما كتعرفوش الله يقدرنا على فعلك انا كبيره مصالح صاير الحب ما حد يوقف بعشرته اللي شلته وسط غير داز وقت اخر مره كبير باكي بحال غلبة المهم الله راه خرجت دابا بيا خير وعلى خير قدروا نرجعوا نكملوا حياتنا كما كنا شنو نرجعوا نكملوا حياتنا كما كنا غادي نكملوا حياتنا دابا غادي نشحال حيت فلا ضاع حتى الخط ماشي داك الطريق اللي كنت صغير حياتي انا الحفظ دوزته على قبل انا ما كنتش نضرب واش انا كيتعدى كيتعدى عليهم كيتوز هذاك الشيء شغلك انت باغا تدير فيها عاشق الولد داك الشيء شغلك انت اسمح لي واش دابا انت ضيعتي حياتك بغيتيني انا انا نضيع حياتي معاك دابا فلينا فرا انت شكون غادي يخدم صاير الحال داك شي واحد بعد تبدل يدوز ولا ما خدمتش حتى ما كنتش لا دار لا والو نبقى انا وياك كنضرب الزنق نبقاو في البلاصه اللي كنجلس فيها نعاودو ما خدامش هاد الشهر علاش دابا اي واحد كيدوز الحبس كيدخل الحبس مابقاش عنده مستقبل يقدر يتزوج ما يقدر يولد ما يقدر يخدم ما والو تمام دابا اللي نفهم من هضرتك انه علاقتنا بدات هنا وكانت سليمة علاقتنا بدات هنا وسالات في الكوميسار نهار هي ضبرتي شي واحد جديد بحال داك الشيء اصلا هادشي ما كيهمكش انت ملي كيهمك صافي انت اللي كيهمك هو انك وليتي حباس وانا ما بقيتش باغي حباس قال لك يدوز حبس على قبلكم حباس انت دوزتي الحبس ماشي ضروري السبب لا حد السبب وانت ولكن المهم هو انك وليتي حباس غادي نجي لداركم وانا عارف باباكم وماما غادي يقبلوا عليا بابا ما انا جيتي لدار غيجرو عليك انت بنيتك بابا ماما غيعطيوني الواحد كان في الحبس شوف مدى الضرب محاولة القتل يضع الظروف ونخلب لك على شي حاجة كانت معك مو انا ما كنتش خدامك مازال ما تفهمت لي من بعد اللي دوزنا لو هانت العشرة اللي كانت بيني وبيني كيف قدرتي اللي حسبتك سندي في المحنة تمحى قلبي اللي هواك تمشي وتخليني تمحى قلبي اللي هواك تمشي وتخليني ويا ناري ولما خلاني تمحى لي يا عبد
عندي بزاف على هاد الهضره اللي قلت لك. كيما ما عندي ما المجتمع ما غيرحمنيش كيف ما رحمكش انت. حتى انا ديما غيبقاو يقول لي مرت الحبال انت ما عندك لا فلوس لا حتى شي حاجه قدرش معاك دراك صغار يلي اش من غبرت النهار في الدرب لك حاله هذا النهار كامل عويلي اخويا عبدو انا ديما نطلعها فوق الموبيل كنا شفت الموبيل كامل دابا دوز دابا دوز ما تجيش علاه انت والله حتى مصافي انا شحال راني كنقلب على شي خدمه والله ما لقيت لك كتمشي عندك يقول لك مدوز الحاس ما غاديش وين نقول لك انا مكبركش ما في عين ما ولا دارت مانع وحق الله العظيم انا بعدا في بلاصتك اخويا بقى فيا الحال والله العظيم شنو درت مانع مكبركش راه تزوجات معنا الزوجات تلاقيت معها بالبارح وبيت معها وهادي العرس كان غير البارح ما قالت لي راه كاين لا عرس حتى شي حاجه حتى كندوز من حدا دارهم كيبان لي العرس واقف انا غادا نطل نتا عارفني مهاوش على العرس ما طليت كنبقى هنا صدمت خرجت حشومه داكشي اللي دار شو بالها فريم حشومه واحد خونا متأكد من هذا الكذبون تلعبه والله العادي ملي بانت لي دابا لا يلا ما تقدر تيجي تنتهي اللي بغى يحب نوصيه ما يأمل الدنيا ولا اللي قلت حبيبي عمره ما يساني وما يساني وما يساني ودار في اكثر من اللي دار وفي عدياني من الدنيا ولا اللي انا جيت مبروك الزواج معك الله يبارك دوزت عامين على قبلك ومن بعد تعدلت على قبلك لخا تزوجتي واش انا قلت لك سير ضربه واش انا نخلي واحد كيعربط عليك واحد باغي ما سوقكش اسيدي كاينه شي حاجه سميتها القانون ديش ليا فيها شي شيء انت دابا ما عندكش مستقبل مع شي واحد داخل الحبس كاش اللي انا غنقول لك ني شنو المستقبل يمكن شي كتفهم دخلتي الحبس رجعتي كتفهم وكتعيق راسك ما عنديش مستقبل مع واحد حبس كتبغي راجلك لا كثر ما كتسول غادي نقتلو قتلني قبل منو نعم غادي نقتلو قتلني قبل منو كيما بغيتيني كيف ما نسيتيني قدرت نسي راه دوزت مع شي حوايج ما دوزتش يعني غادي نقتلو يعني غتقتلني قبل منو